بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نشوفوا لي زوبجيكسيون اللي هما التدخلات ديال البروسبي. دونك قبل ما نبدا بعدا الناس اللي تابوناو الله يرضي عليكم نتوما دوزو ديريكت لا سويت ديال الفيديو. الناس اللي مازال ما تابوناو نطلبوا منهم طلبا وليس امرا الله يرضي عليكم تابوناو باش تعاونوا لاشين باش تمونطي. داكوغ يلا نبداو على بركة الله. قال لك l'objection est une information utile car elle renseigne sur ce qui est important pour celui qui l'émet. بمعنى l'objection est une information utile. C'est une واحد الحاجة اللي نافعك. Il renseigne sur ce qui est important pour celui qui l'émet. يعني كتعرف اشنو الحاجة اللي باغي يوصل لك. بمعنى إلا عطاك شي سؤال ولا إلا عطاك شي تدخل هذا ما كيدلش على أن ما باغيش يشري. داكوغ كيدل على أنه باغي يسمع منك. كتدل على الحاجيات ديالو. وضح ليه شنو باغي. قالك c'est une démarche positive. هذه واحد الحاجة اللي مزيانة وحاجة اللي كتنفع qui marque l'intérêt du prospect face au bien ou au service proposé. راه كتبين لك إلا عطاك شي تدخل هذا كيبين لك أنه راه انتريسي باغي سي ان انتيري. يعني كاين واحد الانتيري واحد البوزوان فاس او سيرفيس اللي انت كتقدم. بمعنى هذاك البرودوي اللي كتبين ليه ولا السيرفيس اللي باغي تبيع ليه هو ملي كيعطيك اوبجيكسيون بمعنى راه باغي غا بشويه بشويه تشدو. داكوغ حيتاش البروسبي الى عطاك اون اوبجيكسيون كيف قلت لكم بمعنى راه كيسمع لك راه معاك. يعني كيباغي مازال باغي توضح ليه باغي تشرح ليه هاد البرودوي ولا هاد البروجي ولا شنو كتشرح تبيع ليه. قالك اي انسيت لو تيليفوندور ا poursuivre sa négociation. وكتدفع وكتحرض لو تيليفوندور اللي هو انت ا poursuivre sa négociation. تكمل البيع والشراء ديالك. تكمل في لي زوبجيكسيون ديالك وتكمل في لا بارتي ديالك. حيت ملي كيعطيك اوبجيكسيون هذا دليل على انه باغي يشري. دليل على انه au moins كيسمع لك. D'accord? Dans toute négociation, il est normal de rencontrer une ou plusieurs objections de la part du client. راه normal poser لك des questions. C'est tout à fait normal. وحده ولا بزاف. C'est normal يقول لك une objection. Si l'interlocuteur n'émet pas d'objection, il ما كتلقاش les objections من l'interlocuteur ديالك, cela peut être un mauvais signe. ما يمكنش شي واحد انت كدوي معاه وكتعطيه باغي تبيع ليه وما كيسولكش غير كيهز الحاجه وكيشريها. c'est un mauvais signe. يعني ما فاهمش ولا ما عاجبوش الحال ولا غير عاطيك ودينا وكيضحك عليك. ضروري خصو يقول لك نو بوركوا سا مي بوركوا مي سي كوا سا مي فو مديت سا سي اشنو الفرق بين هذا وهذا وانت خصك تبدا تبين ليه. هذه ضروري. قالك celle-ci exprime la plupart du temps. يعني les objections اللي كيقول لك exprime كتوضح ولا كتبين في اغلب الاوقات c'est un besoin de clarification. clarification جايه من clarté. يعني كيبغي توضح ليه ولا تشرح ليه شي حاجه ما بيناش ليه شي حاجه مضببه وبين ليه شناهي. une envie d'en savoir plus. باغيك تبين ليه تشرح ليه بكثر وتوضح ليه هاد الحاجه هادي اكثر من هذاك الشيء اللي بينتي. زيد مازال عطيه مازال. ولا une hésitation à faire un choix. hésitation بمعنى متردد. التردد pour faire un choix يعني باش يختار واحد الحاجه. كي ايزيتي مازال متردد ما عرفش واش غيختار ديالك ولا ديال الكونكورون ديالك اللي فايت عيط ليه. داكا
ندوزو دابا لا كاتريام شوز. مازال غنرجعوا لي زوبجيكسيون، مازال غنرجعوا ليهم بالديتاي. مازال كاين واحد الشرح ديالهم ان شاء الله غادي نتطرقوا ليه، ولكن ماشي دابا غير متبعين مع الفورماسيون نكملوها بعدا تفهموها. هاد الفورماسيون هي اللي كتعطيك في سونتر دابيل، هي اللي كيديروا لك عاد باش نرجعوا ليهم، عاد باش نديطايو. كاينه لا كونكلوزيون اللي هي الخاتمه كيف كنقولوا. داكو، قال لك لي فو فير بور كونكلور، الضوء الخضر باش تختم. صافي انت دابا بعتي معاه، عطيتي البري، درتي معاه كلشي. دابا لو كليون devient silencieux hésitant. صافي الا بان لك طيح الراس، هبط كواري كيف كنقولوا، هبط صافي بدا كيسكت، بدا كيسمع، عرف هنا صافي سي ان سيني دو كونكلوزيون. صافي الفو فير يعني صافي قربتي تكمل معاه. il pose des questions pour obtenir plus de détails. ما بقاش كيقول لك سا مانتيريس با وانت كتبدا تشرح ليه وحاول تقنعه، لا دابا ولا كيعطيك، بغى يعرف الديتاي، بغى يعرف هاد البرودوي ديالك شنو فيه، البرودوي ديالك الديتاي ديالو. il revient sur une objection déjà traitée. كيرجع لك لشي حاجه ديجا تريتيها، ديجا شفتيها معاه وكيرجع لها، مازال توضح ليه مازال الديتاي ديالها. فوالا هنا تفهم بلي راه صافي قربتي تبيع ليه، صافي قربتي تسد معاه الفونت، قربتي تسالي معاه. exemple ديال واحد الكونكلوزيون، مازال في الكونكلوزيون صافي قربتي تسالي. دونك comment vous allez m'envoyer comment allez-vous m'envoyer le portable. كيفاش غتصيفطوا لي هذا البورطابل هذا؟ صافي عرف بلي راه صافي راه موافق ان يشري البورطابل. دونك خصك غير انت تشرح ليه مزيان عاوتاني لي كيسيون كي سويف. دونك لي كونديسيون بور بيان كونكلور، شنو هما الواجبات ولا لي كونديسيون، الحوايج اللي غتخليك تبيان تختم مزيان. avoir obtenu à chaque étape de l'entretien des approbations. يعني في chaque étape اللي هما la partie الاولى prise de contact ou découverte ou argumentation. في هادوك ثلاثه خصك ضروري تكون كتوصل في كل وحده فيهم السين دابروباسيون، يعني الموافقه ديالو المبدئيه. avoir rassuré le client et l'avoir réconforté dans son achat. يعني فيما كتغاسوري كتطمئنو ديما كتخليه كونفور مرتاح قبل ما يشري. l'aider dans sa prise de décision. حيت ملي مثلا عندك بزاف ديال لي زابونمون ولا بزاف ديال لي بورطابل كتعاونوا باش يديسيدي، يعني كتعاونوا باش يوصل لواحد الحل ولا يوصل له اشنو باغي. داكوغ. ralentir le rythme, démystifier la décision. démystifier la décision هي إزالة الغموض. كتحيد عنده شي حاجة باقي شك، شي لبس كتحيدو صافي كتثبتو. l'amener à l'accord. صافي كتقول ليه سي بون monsieur vous êtes d'accord. كتوجدو باش يقول وي او وي فيرم وكدوز باش تسيني معاه ولا تشوف شنو دير معاه. داكوغ. دونك هادشي اللي كاين في هاد الحلقه هادي. دونك لا بروشين فيديو ان شاء الله غنبداو لي زاتيتود. داكوغ. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا في هاد الحلقه هادي، وكنتمنى سورتو الى عندكم دي كيسيون باقي التفاعل ناقص شويه. التفاعل بمعنى envoyer des commentaires. وي تري بيان فهمنا، مازال ناقص هادي، شرح لينا هادي، فين كاين الخلل هنا، فين انت ناقص. حاولوا تفاعلوا اكثر باش تزيد لاشين ديجا، وباش تيلا عندكم دي كيسيون ما تبقاش حشمان. راه قالك اثنان لا يتعلمان، جوج الناس ما كيتعلموش، اللي هو الخجول والمتكبر. المتكبر هو اللي راه معروف دافع كبير ما باغيش يفهم كاع اصلا. انا فاهم، هو ما فاهم والو، هو خاوي وكيحسب راسو فاهم. وواحد اخر اللي مسكين ما باغيش، حشمان، هو لا بلو غروند بارتي ديال الناس ما باغيش، حشمان ما باغيش يسول على انفورماسيون كيحشم. اسيدي الا عندك شي حاجه سول برزط باش توصلك لانفورماسيون، باش تفهم، باش تدخل وانت فاهم وعارف شنو غتقول.
هادشي اللي عندي ما نقول لكم. كنتمنى تكونوا فهمتوا وغاديين في الريتم، شادين الريتم مع لا فورماسيون. دونك الى الحلقه الجايه ان شاء الله. دمتم في رعايه الله. بون كوراج.